فيه 12 سنة عمي، تلقى فيه 12 سنة وتلقى فيه 14 وتلقى فيه 16، بربي ان شاء الله تلقى فيه 12 سنة، 14 سنة، 16 سنة. باب عزيزي 85 الف، هذه 85، 6 ب 55. هذاك solde، هذاك راهو solde عمي العزيز. هز راسك الداخل وليدي. او 15، 15 برك فاتح، 15 mille. voilà، شفت كيفاه حموديه؟ نقول لك حاجه، انا دوكا ما نلونسي والو حمودي، انا دوكا ماني راح نلونسي والو. كون ما يديروناش les commentaires، ما يديروناش ال partage و les j'aime، ما نقدم الوالو، ما نعتلم والو هكذا. الشيخه، الشيخ، حبه noire صابر، حبه noire. اي كاينه البيضة، كاينه البيضة اللي هي. روح، مش مشكل، ما في مشكلة. حمودي طلع لنا السلة خويا هذيك وقرب لنا الفوق l'arrière. قول السيدي قدم لك فرق، قول له بابا عزيزي عمي هم ثم تحوس قدك يا اخي. شوف ال standard هما اللي يجيوك، هذاك يجيك بابا عزيزي، هذاك هو يجيك بربي ان شاء الله. هذاك عمي العزيز، صباح الخير، لاباس؟ مرحبا بكم عمي، مرحبا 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 مرحبا. جوزو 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 جوزو. خاوتنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يلا كثروا لنا ال partage، les commentaires، ال partage و les commentaires. دوك يطلع ال live ونهضروا. Clignotant يا واسمك عمي، 100 100، الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. سلعه تركيه خاوتنا، trois étages، حجم كبير، هذه حجم كبير خالتي، حجم كبير بزاف. شوفي الله يبارك، حجم تاعك قد ما قاعدة ياي خالتي. السومه تاعها باطل بلاش. دوك يجي حمودي يدير لنا ticket، دوك يدير لك السومه تاعها خالتي، السومه تاعها تهبل، السومه تاعها تهبل. هذه 155 خالتي، deux étages هذه deux étages خالتي، وهذه trois étages. هذه بقداه؟ 210000، 210000 فقط. trois étages حجم كبير الله يبارك، تاع صحاب ال pâtisserie دوك يخدموا الكاطو يديكوريو بها الحانوت الله يبارك. تاع طابله كبيره، بسم الله ما شاء الله. الصبري خالتي، الصبري الصبري، يا يسمعونا العجايز راهم هنا في الصفحه. الصبري الصبري يا مخلوق، الصبري. او 15 15، 15 mille، 15 mille حمودي، ايه 15 mille، 15000 حمودي. زيد وجد لنا كرتون هذوك نفرغوها، خلاص. زيد زيد وجد لنا كرتون زوج بنفرغوها. زيد، بسم الله يا ربي. خالتي الصبر يا حمودي، اروح تجيب لنا التيكيات خويا، اروح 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 خويا اروح. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. كل يوم خاوتنا سلعه جديده، كل يوم عندنا arrivage جديد هنا عن تحطيم الاسعار، يوميا جديد وغير l'affaire خاوتي، غير l'affaire. شريت لكم ثاني واحدة اخرى في ال fourgon، دوك العشية نركبوها في الدار باش يعني لازم تركب خاوتنا. السعر تاعها راح ندير لكم زرده. واش يحتاجوها كيما نقولوا اللي يخدموا الكاطو بزاف. ميمه خالتي، هذه 155 خالتي العزيزه، هذه 155، وعندنا هذه trois étages ب 210000. هاي قد ما قاعدة الله يبارك، هذه حجم كبير خالتي، فيها deux motifs، فيها ال motif هذه، فيها ال motif هذه خاوتنا تاع الترك خاوتنا، 210000 حجم كبير trois étages هكذا. سامحني شوف بابا عزيز، سامحني سامحني، هذو 85 الف خويا، هذو 210 حمودي، 210 هذو هكذا 85 الف. هذه normalement راكم تعرفوها، كل يوم نجيبوا منها. هذه فيها ست فناجل كيما هكذا، معاها ستة تاع les sous-tasses، هاي كي دايرة خاوتنا 85 الف. شوفوا الله يبارك، سلعه نظيفة في الزجاج نظيف، تهبل تهبل الله يبارك. عندنا هذو خاوتنا فنجال ولا غرفيه، هي غرفيه صغيرة هكذا، اي ماشي غرفيه كبيرة، تشوف رايحة السير فنجان. المهم السعر تاعها خاوتي راهي solde، كانت دير يبيعوا فيها قيله 16 ولا 15 جمله، اليوم راهي 6 ب 55 الف. شنو راه تاع قهوة ولا تاع حليب، quantité صغيرة هكذا، كل واحد واش حاب يستعمل. 6 ب 55 الف. دوري الجزائر وكل ما تلقايش السومه هذه. ها واش كاين غير ست كلاطن برك وكمية محدودة خاوتنا هذه، خاطرك شداه راني شريتها كيما نقولوها solde على واحد، solde هذه واحد كيما نقولوها. راح ندير لكم ثاني انا زرده 6 ب 55 الف. شوفوا خاوتنا تاع سيراميك خاوتي 6 ب 55، وهذه ثاني 6 ب 55 هكذا، متفاهمين؟ 6 ب 55، 6 ب 55. سامحني بابا عزيزي، شوف الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. خير رزق يا ربي، الله يدومها نعمه، الله يرزقنا الغيث يا ربي العزيز. قولوا امين العجيز، الله يرزقنا الغيث يا ربي العزيز. نجيوكم من لهنا خاوتنا العزاز 85 بعد غياب طويل، هذا عنده وقت هو ما كانش، راه عاود توفر. السعر تاعو كي العادة والعوايد 85 في 6. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هز راسك. لا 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 صبر، لا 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 ها صبر، معليش روح لي من يوصلك معاه، رحمة على والديك صبر. هذو اللي عمي هذو 6 ب 55، 6 ب 85. نجيوكم من لهنا بسم الله يا ربي. خاوتنا عاودنا وفرنا لكم هذه 3 pièces تاع 52000 خاوتنا تاع الزجاج هذه. 52 راهي عاودت توفرت، وعاودنا وفرنا لكم خاوتنا ديري خلاص جاو ما لقاوهاش تاع 65 6 coupe glace خوتنا راهي عاودت توفرت، وجبنا لكم الفنجان تاع 35. الله يبارك ال quantité كي العادة خوتنا راهي كاينه من la quantité، هذا 6 ب 35. جبنا لكم اليوم اللي جاو البارح وما لحقوش البارح. عمي العزيز دقيقة برك نعطوا على العجايز راهم يتفرجوا فيا، العجايز يشوفوها برك. خالد العزيز الله يبارك خوتنا، هذه ترموز خوتنا بسم الله ما شاء الله، رانا كل يوم نجيبوا منها واش نجيبوا خلاص. فيها deux couleurs فقط خوتي، فيها deux couleurs فقط، فيها ال blanc وفيها ال noir، زوج ب 270 الف. شوفي الله يبارك كي دايرة مدام هذه خالتي ترموز، سلعه نظيفة باهيه بزاف الله يبارك، في les couleurs تاعها في زوج شابين روعه. هذه خاوتي العزاز 270 الف في زوج ب 270. l'affaire هاي وراي لي 15000 l'affaire، ها راهم دايرين بها العجايز 15000. والله يا عم سنان تلبسوا باطل، والله يا عم سنان تلبسوا باطل باذن الله. خاوتي العزاز كي العادة والعوايد طاجين خاوتي تاع 10000 رانا عاودنا وفرنا لكم منه الله يبارك بسم الله ما شاء الله، quantité كبيرة. السعر تاعو خاوتنا ال plat four هذا 10000 10000 خاوتي. يطيب فوق النار خاوتي، واش الخطر الاولى راهو يطيب على نار هادية كيما نقولوها، تحطيه فوق الغاز وتنقصي له كيما نقولوها، تنقصي له هكذا باه نكونوا متفاهمين، ماشي تحطيه فوق النار و direct كيما نقولها يكلاطي يروح يفزد. خاوتنا ال quantité تاع الخريده اللي جبناها لكم اليوم خاوتي هاي الله يبارك راهي كاينه ال quantité ومازال عندنا منها في stock الله يبارك quantité كبيرة. رانا دوك كل ما تنقص نزيدو نفرغوا لكم كريطين. اروح تشوف الخويله، اروح بابا عزيز، يروح اروح تشوف، اروح هز لي كرتونة زيد روح دي فرخ ما يخلص مني. اروح خلاص اروح شوف، هز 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 شوف دوك نعتوها لهم دوك هكذا، هز روح لي هي خلاص، هز روح لداخل، هز روح لداخل، روح كل ما تنقص زيدوا فرغونا كرتونة الاولاد، ما تخليوهاش الاخر خلاص. خاوتنا السعر تاعها هذه خاوتي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. سامحوا تشوفوا خاوتي ديروا له الطريق برك خاوتي، دوك نزيدوا نفرغوا لكم. ارواحوا خيروا على ارواحكم، ها ارواحي تخيري ارواح، هاي لامي ماوش فيها شوفي الله يبارك فيها العجب المعجب 15000 خاوتنا. هذه راهي فرنسية خاوتنا، راهي تاع فرنسا خاوتي، تاع بيت بقبوقي هذه، سلعه تاع بيت بقبوقي، ها فيها الله يبارك غير الكاشنيات كيما نقولوها اللويز، غير فيها غير الكاشنيات خاوتنا. شوفوا شوفوا الله يبارك، شوف هذه زوره، هذه تغطي بها normal هكا تغطي بها خاوتي في الاخرى، طفي الفرن وغطي بها الله يبارك خاوتنا. 15000 على بعضها، فيها الله يبارك خير كبير هكذا، ما تندموش عليها اطلاقا، هذه ما تندموش عليها اطلاقا. السعر تاعها 15000 هذا مكان. با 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 22 في الموس اختي، والمغرفه الفرشيطه 25000 خاوتنا. تقلبوا تلقاو فيها العجب المعجب، حبه تنسك في حبه خاوتنا، حبه من هذه تنسك في حبه. السعر تاعها خاوتنا، روحي روحي خيري مني اختي، روحي روحوا روحوا اللي السعر سكرتوا الطريق مدام يا لمي، ما طلعي الفوق عيش، طلعي الفوق خالتي وخيري دارك، روحي روحوا الفوق وخيروا، روحوا الفوق روحوا الفوق روحوا الفوق بما تقلب. حمودي قدم لي كراطين هكذا شوية بما تسكرنا بما صرناش compromis لهنا، روح دز لي كراطين شوية l'arrière خويا، روح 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 بما تصرناش compromis لهنا، روح. خاوتي الخريده هذه اللي قاعد نهضر لكم عليها، هذه هاي هي هاي قد تستقام 6.99 اورو هكذا، كي نديروها غير كيما نقولوها 1 اورو ب 20000 راهي كيما نقولوها تخرج واحد 140000 هكذا. هذه ب 140000 عن تحطيم الاسعار خاوتنا للاسف الشديد. سمحوا لنا سمحوا لنا سمحوا لنا خاوتي 15000 هنا تشريوها ب 15000، ما كان لا تروحوا لاوروبا تقعدوا هنا، هنا تقعدوا هنا في الجزائر، ما كان لا تروحوا لاوروبا انا هو اللي ندبر راسي، ما كان لا تشقاو لاوروبا انا هو اللي ندبر راسي، انا هو اللي نجيب لكم الخير تاعها نجيب لكم لهنا، ها ب 15000 برك، ب 15000 15000 15000 15000 وديروا l'affaire 15000. ها الله يبارك الله يبارك الله يبارك خيرتك يا ربي. تلقاي مدام كنت تقلبي تلقاي البنية تلقاي الروب تلقاي الله يبارك خاوتنا. المحل كي العادة والعوايد خاوتي راهو في العلمه، راهو كيما رانا. هذه 52 ب 3 pièces، هذا 35 ترموز. هذه رانا قلنا لكم ما تندموش عليها اطلاقا، روعه ماهيش في ندامه خلاص هكذا باه نكونوا متفاهمين. مرحبا بكم خاوتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلكي مني خالتي الحانوت الثالث، الحانوت الثالث خالتي، الحانوت الثالث سلكي من ثم الحانوت الثالث هذاك. ولا الله يبارك. مرحبا بكم خاوتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.